مرة في بسمة أنا كل حضرتها في ولاية واحدة أخرى، وإن شاء الله المشاريع دوكا اللي راهي مسجلة على مستوى ولاية باتنا راهي حتى في واد الماء وفي الآخرين درت لهم. درت لهم كاع. واش خاصكم؟ ما عندنا لا éclairage لا école لا les agressions. صح اسمح لي. تاع l'école كاينه. صلي على النبي. انا على واش كنت نهضر دركا، مش عارف سمعتوني ولا لا. الاراضي راحوا تهجموا لنا على الاراضي، كلاهم اكل، اي تراكمات هنا في باتنا. انا ما جيتش عندي خاطر سيدنا سليمان ولا اني قزان ولا سحاب. اسمع سي، انا نقول لك اراضي كاع كلاهم منا، اني نحارب فيهم واني ن récupérer في الاراضي باش نخدم لكم المدرسة والمتوسطة والثانويه. البارح رحنا مع رئيس بلديه، اسمح لي اسمح لي، هذيك بلاصة احنا رحنا لك رئيس بلديه واسمع البارح باش implanter نا ال lycée كشيده. كشيده اسمح لي، كشيده لقينا تما قطعه نتاع ارض على الواد يا عجبه، داوها باغيين يدوها. انا حتى البارح استغليناها، عاودنا درنا لها الاسترجاع باش نخدموا. خلاص مبروك عليكم، مبروك عليكم، كاين l'espace خدموا لكم. صلي على النبي، صلي على النبي. دوك انا ندير لجنة تجي هنا تشوف الحي تاعكم، النقايص تاعكم كاع ناخذوها بعين الاعتبار. بصح كاينه حاجة لازم تكونوا على بالكم بها، انتم شريتوا على privé، وكي شريتوا على هذا privé ما داش plan d'aménagement وما داش aménageur، وكي بعث لكم ما داش احتياطاته باش في المستقبل يتكفل بكم. حنا نتكفلوا بكم، حنا نتكفلوا بكم، معليش حنا نتكفلوا بكم. عيب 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 قلت لك عيب عيب عيب. اسمح لي، عيب يسينيو له كاع هادو الوثائق وهو ما داش l'aménagement وما داش aménageur. اسمح لي اسمح لي، ما داش aménageur وما داش l'aménagement، وكي وافقوا له على المخطط، وكي دار رخصه التجزئة ورخصه البناء ما داروش له كاع المقاييس نتاع العمران ماشي respectées. C'est pour cela دوكا نتوما راكم تعانوا هاد التراكمات، حنا ناخذوهم بعين الاعتبار على عاتقنا. بصح اسمح لي اسمح لي، حنايا منا وهاك والله ما نسمح، والله ما نسمع. عم كاينين بزاف الناس اللي راهم دركا باغيين يديروا les lotissements، باغيين يبنوا فردي، ما كانش interdit في باتنا. حنا نديروا في ترشيد تاع الاراضي، الاراضي ما بقاتش في باتنا، ما بقاش لينا يا عجبه وين نحطوا مدرسه. Les normes واش يقولوا؟ 500 سكنه، 500 سكنه لابد يكون تجهيزات عموميه، site intégré. هذا التوجه تاع الحكومة ما بقاش ما بقاش ما بقاش. اسمح لي اسمح لي، ما بقاش دروك في الوقت اللي انا فيه، ما بقاش نتاع les sites dortoirs. دوك انا نمشيو les sites intégrés، لازم تكون فيه المدرسة، تكون فيه المتوسطة، يكون فيه مقر للامن، يكون فيه مقر للصحة، يكون فيه تجهيزات عموميه باش المواطن يعيش في اريحية وكل الخدمات تكون قريبه منه. دوك نبعث لكم لجنة مع رئيس البلدية ومدير التعمير وجيبوا لنا النقائص، شوفوا واش كاين وناخذوهم بعين الاعتبار.